يا هاجس الليلة تحزم واحتزم، صف المعاني والجمل هات الشجون، وارسل سلامي برق لا روس القمم، لأهل الحدا يوصل كما رش المزون. بلغ سفير الشعر إن شوقي عزم، قرر على الغربة بلاده ذي تهون، وين القيادة كلهم ذي عطوه قسم. ثروتنا تنهب أبد لا ما نكون، زاد الفساد الظلم زاد الهم غم، والشعب حاله ضاق في طور الجنون، الناس تتقدم ونحنا في العدم، الحال هات العلم لو عندك فنون. قال السفير الحب على هاجس نغم، وانشد حروف الدان في عذب اللحون. مرحب يصلك السيل لا سيله دهم، واقبل مهيج هيج من روس الحصون. وزكاة حيه لك تصل مني لزم، بالورد ذي مجبوح من زين الغصون. يا الشاعر اللي نظم ابياته حكم، تنشد عن الجرح الذي كله طعون. جرح اليمن ذي ما تشافى والتأم، وكل ما يشفى يصيبه غرغرون. وترى السبب يا الذيب في بيع الذمم، من بيع شعبي صار كلاته غبون. ولا السياسة مالنا فيها قدم، الله يصيبه صوب من كانه يكون. ارحب في الغربة وضيفي على الشحم، ودي معك دفتر تسجيل الديون.